مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد، معاكم ولد نوري كالعادة في réaction جديدة وفازه جديدة وتكتيك جديد. وتوا جبت لكم réaction صاحبي كسحه على الاخر، titre باش تسمع موزيكا كسحه على الاخر. بيت بوي حلو البارح نص الليل ونص يهبط لنا track diss track prod by دانييلو. بيت بوي حلو Eternity، ترجيعة على بوسعادة Fatalité، خاطر باينة صاحبي وذايا normalement اللي غلب Fatalité، والا normalement السيد اللي ما يموتش. فسروا لي في الكومنتات معناها Eternité الاولاد. 30,000 vues على اليوتيوب، 4600 j'aime، باش تسمع موزيكا كاسحة على الاخر، 3 دقائق و24 ثانية. برا شباب ما نطولش عليكم، والله في بالي وفي الولاد ال beef باش تسمع موزيكا صاحبي. انا عجبني ال beef هذايا خاطرو نظيف، خاطرو تسمع فيه في موزيكا، خاطرو كسحة على الاخر صاحبي. برا نبداو، let's go. برا بابا برا. شوف الطاهر، شوف الطاهر، شوف الطاهر، شوف الطاهر، شوف الطاهر. رجعت رجعت. شوف الطاهر، عرفتها بتاع شوف الطاهر، ما هو بيت بوي اسمه الطاهر. والله بيه يا بيه يا بيه تخشتيلها بيه يا بيه. شوف الطاهر، شوف الطاهر، شوف الطاهر، شوف شوف الطاهر. رجعت. باهية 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 ولا باهية الولاد. يا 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 Danny dope make that shit. Still alive يعني شكون فينا اللي مات، نكري مات نتاع Still alive يعني شكون فينا اللي مات. مو الاخر قال له يا اخي مهبط still alive ودرا شنو، فحكي له على الموضوع قال له شكون فينا اللي مات. عاش يعدي حياته في الكلينيكات، وسط العركة نيك مطرقة ولا عايش في تريبات، في الكوما العيلة تسأل مازال شي بات. sorry الولاد كاينو شي فوت الفوت، واحد يجي يعمل حاجة بالرسمي هيكل محطوط، بالرسمي قاعد يتغسول، بالرسمي بقبق شي يموت، بالرسمي اللي عندك اصبر كايني فلقت الكبوت من برا. كيسحة باهية. ارجع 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 خركزوا الولاد، ارجع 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 خركزوا ملا titre. رجعت رجعت رجعت. Danny dope make that shit. Still alive يعني شكون فينا اللي مات، نكري مات نتاع شي يعدي حياته في الكلينيكات، وسط العركة نكري مات نتاع شي يعدي حياته كاملة في الكلينيكات، كانك مطرقة ولا عايش في تريبات، في وسط العركة نك مطرقة ولا عايش في في تريبات. لحظة لحظة، وسط العركة نك هذا. Danny dope make that shit. Still alive يعني شكون فينا اللي مات، نكري مات نتاع شي يعدي حياته في الكلينيكات، وسط العركة نيك مطرقة ولا عايش في تريبات، في الكوما العيلة وسط العركة نيك مطرقة ولا عايش في تريبات، في الكوما تسأل مازال شي بات. في الكوما العيلة تسأل يمزلش يبيت. باهية باهية. sorry الولاد كاينو شي يفوت الفوت، واحد يجي يعمل حاجة بالرسمي هيكل محطوط، واحد يجي يعمل حاجة بالرسمي هيكل محطوط، بالرسمي قاعد يتغسول، بالرسمي بقبق شي يموت، بالرسمي اللي عندك اصبر كايني فلقت الكبوت من البر، بالرسمي اللي عندك اصبر كايني فلقت الكبوت. لحظة لحظة، باهية باهية باهية. شي بات. sorry الولاد كاينو شي يفوت الفوت، واحد يجي يعمل حاجة بالرسمي هيكل محطوط، بالرسمي قاعد يتغسول، بالرسمي بقبق شي يموت، بالرسمي اللي عندك اصبر كايني فلقت الكبوت من برا تسمع الصوت، باقي عند وعدي نحب نعيا وانا نقبض وانتي تعيا وانتي تعطي ما عملها لك حتى. يا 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 نحب نعيا وانا نقبض وانتي تعيا وانتي تعطي. اي بابا باهية باهية، تقشتيلها صاحبي والله. برا قاعد يتغسول، بالرسمي بقبق شي يموت، بالرسمي اللي عندك اصبر كايني فلقت الكبوت من برا تسمع الصوت، باقي عند وعدي نحب نعيا وانا نقبض وانتي تعيا وانتي تعطي ما عملها لك حد قبل وما يعملها حد بعدي، يبعد سبي قال له برس اللطف علينا الجرب يعدي يعيط. ما عملهاش حد قبلي وما عملهاش حد بعدي، فزا هكا قال له برس جرب يعدي. باقي عند وعدي نحب نعيا وانا نقبض وانتي تعيا وانتي تعطي ما عملها لك حد قبل وما يعملها حد بعدي، ما عملها لك حد قبل وما يعملها حد بعدي، يبعد زبي قال له برس اللطف علينا جرب يعدي يعيط. زبي قال له برس اللطف علينا جرب يعدي. باهية باهية باهية. لو تكب سعدي برا اعمل لي جازة، حرك اعمل حاجة أخرى سيب كل بياسة، الجيش يعمل لي العذر بعبصته طلعت له حساسة، كان جيت قبل راني ضربتك وضربت معاك الحساسة. واو اي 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 كاسحة كاسحة bro كاسحة. برس اللطف علينا الجرب يعدي يعيط راهو تكب سعدي، برا اعمل إجازة. يعيط راهو تكب سعدي، برا اعمل إجازة. تحرك اعمل حاجة أخرى سيب كل بياسة. تحرك اعمل حاجة أخرى سيب كل بياسة، برا اعمل إجازة، تحرك اعمل حاجة أخرى سيب كل بياسة. الجيش يعمل لي العذر بعبسته طلعت له حزازه. الجيش يعمل لي العذر بعبسته طلعت له حزازه. كان جيت قبل راني ضربتك وضربت معاك الحزازه. كان جيت قبل راني ضربتك وضربت معاك الحزازه. اي بابا اي. امسك ثلاثة ماني قلت لك جبتك فيه، حد ما ينجم يلعبني في الشيء اللي مبلي بيه. خويا روح في تراكاتي ترى قول لي علاش نجبد فيه. خويا روح في تراكاتي علاش قول لي علاش نجبد فيه. ما هو قال له راك تخدم بخوك يا روح من الحبس وكذا ومنا وجو نحلى جو، قالوا لك تخدم بالضيق نتاع خوك. هاي جو جبتو معايا في الكليب يعصفر فيه. oh no خويا جبتو معايا في الكليب يعصفر فيه، فك الكليب نتاع اي عشان نسمسر فيه، ما جيتش نستفسر فيه، ريماتي مستخسر فيه. انت هجت كل لحية جيت نحسر فيك في نهاري وم ينسر بيك في بالك باش نبتع. لحظة ذي ما ركزتش فيها. ها ضربتك وضربت معاك الحزازه. امسي فريزه ماني قلت لك جبتك فيه، حد امسي فريزه ماني قلت لك جبتك فيه، ما ينجم يلعبني في الشيء اللي مبلي بيه. خويا روح في تراكاتي ترى قول لي علاش نجبد فيه. let's go جبتو معايا في الكليب يعصفر فيه. let's go جبتو معايا في الكليب يعصفر فيه، هذاك اللي قاعد يمشي فيه ويجيب. oh no خويا مش سلعه عشان نسمسر فيه، ما جيتش خويا مش سلعه عشان نسمسر فيه، نستفسر فيه ريماتي مستخسر فيه. جيتش نستفسر فيه ريماتي مستخسر فيه. انت هجت كل لحية جيت نحسر فيك في نهاري. باهين الريمات صاحبي، باهين الريمات. يوم ينسر بيك في بالك باش نبطع عليك، شد معايا واش عليك. This is so satanic، حديتك بلعت لسانك، طيحتك مش قد كلامك. فانيتك سبولي يمي فماشي ما يعلى شانك. على فص سبيل الام فانيتك سبولي يمي فماشي ما يعلى شانك. هذه لحظة متاع تايتانيك عجبتني، عجبتني يا هجت كل لحية جيت نحسر فيك في نهاري وم ينسر بيك في بالك باش نبطع عليك، شد معايا واش عليك. This is so satanic، حديتك بلعت لسانك، طيحتك مش قد كلامك. فانيتك سبولي يمي فماشي ما يعلى شانك. كان جيت راجل راك ما فلحتش بسبة امي في شانك. كان جيت راجل راك ما فلحتش بسبة امي في شانك. اي بالرسمي علاش ما حكاش عليه الموضوع هذاك؟ العباد فهمتني سد بال react نتاعك، قول لي شنيا اللي زادتني. عندي ما قال له خاطر ما عادش رياكتي عليك صاحبي، وزايده معناها باش نوليو رياكتيو عليك، وما عادش مرياكتي عليك جملة وكل شيء. صاحبي عندك ولاد بلادك يرياكتيو عليك، شوك باهي bad boy. حديتك بلعت لسانك، طيحتك مش قد كلامك. فانيتك سبولي يمي فماشي ما يعلى شانك. كان جيت راجل راك ما فرحت بنت امي في شانك. العباد فهمتني سد بال react نتاعك، قول لي شنيا اللي زادتني. العباد فهمتني سد بال react نتاعك، قول لي شنيا اللي زادتني. عندي ورايا gang ناس عمرها ما غادرتني. عندي ورايا gang ناس عمرها ما غادرتني. بنزرت تقتحم صح. ما سبيتش هما الناس، ناسك لي يومي ثبت لي، وانا باش ننسى حبت لي، عمرك ما تفلت لي. لحظة لحظة في شانك. العباد فهمتني سد بال react نتاعك، قول لي شنيا اللي زادتني. عندي ورايا gang ناس عمرها ما غادرتني. ما سبيتش هما الناس، ناسك لي يومي ثبت لي، وانا ما سبيتش هما الناس، ناسك لي يومي ثبتني. واللي بدا بالعيب صاحبي نغدروه، واللي بدا بالعيب هو اللي يتنيك. باش ننسى حبت لي، عمرك ما تفلت لي، منه تو تبرد لي، طول حياتك تتلبد لي، تو قول لي وصلتش لنتيجة اخرتك. طول حياتك تتلبد لي، تراه قول لي وصلتش لنتيجة. باش تاخو غرضك تغمق تعب تعمل شيشة، خوكم طالع على اليوتيوب يمد في يده يحب حويجه، هاو اضحك هاو بكي هاو سكت هاو حكي هاو البت هاو لسان روحه هو يحاول فيهم شي يحط له abonné. انا قدام الامر الواقع وانتي قدام ال PC، يحبوا مواضيع لسان ثلاثة وتكتلتوا. اي بابا اي بابا اي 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 هذه هي والله، هذه هي والله. تحياتنا صاحبي، تحياتنا البوسعادات والله. اسمعني تحياتنا البوسعادات راهو صاحبي، هي ال réaction. ما تفلت لي منه تو تبرد لي، طول حياتك تتلبد لي، تو قول لي وصلتش لنتيجة اخرتك. باش تاخو غرضك تغمق تعب تعمل شيشة. اخرتك باش تغمق، اخرتك باش تاخو غرضك تغمق تهبط تغمق يا سيبنا تهبط تعمل شيشة فازا هيك. sinon الوليد اسمع عذومه، اسمع البيران اللي جاي. اخوكم طالع على اليوتيوب يمد في يده يحب حويجه، هاو اضحك هاو بكي هاو سكت هاو حكي هاو البت هاو لسان روحه هو يحاول فيهم شي يحطوا له abonné. هاو اضحك هاو بكي هاو البت هاو سكت يحاول فيهم شي يحطوا له abonné. اي بابا والله عجبتني، شو نعاود؟ عجبتني خويا شنو نعاودها. اخرتك باش تاخو غرضك تغمق تعب تعمل شيشة، خوكم طالع على اليوتيوب يمد في يده يحب حويجه، هاو اضحك هاو بكي هاو سكت هاو حكي هاو البت هاو لسان هو يحاول فيهم شي يحطوا له abonné. انا قدام الامر الواقع وانتي قدام ال PC. انا قدام الامر الواقع وانتي قدام ال PC. يحبوا مواضيع نساء، يحبوا مواضيع نساء. وتكتلتوا القش الحم في السافوت. ثلاثة وتكتلتوا القش الحم في السفود كتحين صاحبي كيصح ال clash bro. طلع قلبي وين دخلت وقطع روحك وين الفوق، واللي واحل في كملته، باللي داخل في بيفات وخويا عمري ما دخلته. باللي داخل في بيفات وخويا عمره ما دخلت. نفدلك يا اخي نغرتو. جيت نفدلك يا اخي نغرتو. وليتو لي حضب ولاد مدرا منين نخرجوا. وليتو لي حضب ولاد قول لي منين نخرجوا. الناس تصب وانا وحدي خارج منكم، وقت اللي حكيت تركب. اول مرة باش نحشيها مع rappeur بكل حب. اول مرة باش نحشيها مع rappeur بكل حب. والله باهيه، والله باهيه صاحبي. دخلت وجيت نفدلك يا اخي نغرتو، وليتو لي حضب ولاد مدرا منين نخرجوا. الناس تضحى الناس تصب وانا وحدي خارج منكم، وقت اللي حكيت تركب. اول مرة باش نحشيها مع rappeur بكل حب. ناس حلت علينا كتب باش نحذيك يا جاو قالوا لي راب مرز العادة عصو بليك يا شكون ربح بازت. ياه اوه بيت بوي كيس حذي. لحظة وحدي خارج منكم، وقت اللي حكيت تركب. اول مرة باش نحشيها مع rappeur بكل حب. ناس حلت علينا كتب مش نحذيك يا جاو قالوا لي راب مرز العادة عصو بليك يا. لحظة مرز النقا عصو بليك. هاي هيك البوسعة، هيك عص بوسعة. يا باهية باهية. ركز الولاد ركز. هيكل بوسعادة يا صاحبي كيس حذية، يا صاحبي كيس حذية، يا صاحبي كيس حذية. وحدي خارج منكم، وقت اللي حكيت تركب. اول مرة باش نحشيها مع rappeur بكل حب. ناس حلت علينا كتب مش نحذيك يا مش نحذيك يا. شوف قالوا لي راب مرزن عادة عصو بليك يا. مرزن عادة عصو بليك يا. ريتها عصو بليك يا عادة عصو بليك يا. اقراها بالعكس تقراها هيك البوسعاد صاحبي. chapeau بيد بوي عجبتني منك هذي. chapeau بيد بوي عجبتني منك هذي برجولية. ونربح باز تفدلك يا خيل توا شيك يا. اقلب عادة عصو بليك يا. خلص كريك يا. رابي فيك يا. fuck يا. وحدي سيك يا. نحشي فيكم سيق يا. بلاش بسيق يا. لو بوسعادة تنيك يا. خلص الشيك يا. ابعد زبي وبرا جيب عشيك يا. هز ريميت يا باهية باهية والله. يا اقلب عادة عصو بليك يا. خلص اسمع. اول مرة باش نحشيها مع rappeur بكل حب. ناس حلت علينا كتب مش نحذيك يا. جاو قالوا لي راب مرزن عادة عصو بليك يا. ونربح باز تفدلك يا خيل توا شيك يا. اقلب عادة عصو بليك يا. خلص كريك يا. رابي فيك يا. fuck يا. وحدي سيك يا. نحشي فيكم سيق يا. بلاش بسيق يا. راب عادة تنيك يا. خلص الشيك يا. ابعد زبي وبرا جيب عشيك يا. هز بليك يا. كاما جيز ان الباك يا. كلها باليا صاحبي باهية باهية على الاخر والله. ناس تطير في level بعيد عليك، جبنا موسيقات وتكنيكات ولغة جديدة عليك. ودي ناس تطير في level بعيد عليك، جبنا تكنيكات وموزيكات ولغة جديدة بعيدة عليك، ولغة جبنا موزيكات وتكنيكات ولغة جديدة عليك. اي بابا اي شيك يا. اقلب عادة عصو بليك يا. خلص كريك يا. رابي فيك يا. fuck يا. وحدي سيك يا. نحشي فيكم سيق يا. بلاش بسيق يا. لو بوسعادة تنيك يا. خلص الشيك يا. ابعد زبي وبرا جيب عشيك يا. هز بليك يا. كاما جيز ان الباك يا. ناس تطير في level بعيد عليك، جبنا موسيقات وتكنيكات ولغة جديدة عليك. وانتي مريق الماي محلولة كمشة جبورة تبع فيك. وانتي مريق الماي محلولة كمشة جبورة تبع فيك. بنزرت حب يعملهم شيخ بيبز بلاستيك. جيل بنزرت حاب يعملهم شيخ بيبز بلاستيك. على شكون هذي؟ هذي مش على سمارة الولاد يا اخي. اش دخل سمارة في بوسعادة؟ لحظة بير ما في باليش بيه الموضوع انا. في بالي سمارة ضربوه بدبيب بلاستيك يا اخي. بوسعادة زاد ضربوه بدبيبز بلاستيك. لا بعرف. الحق حق والحق لعالم هلا. احسب لي يا بيه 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 بيه. الحق حق والحق لعالم هلا. تكنيكات ولغة جديدة عليك، ودي من رجل ماي محلولة كمشة جبورة تبع فيك. جيل بنزرت حب يعملهم شيخ بيبز بلاستيك. الحق حق والحق عليك. لحظة ليه ما سمعناهاش؟ انا نحب نسمعها كاملة. ناس تطير في level بعيد عليك، جبنا موسيقات وتكنيكات ولغة جديدة عليك. ودي مريق الماي محلولة كمشة جبورة تبع فيك. جيل بنزرت حب يعملهم شيخ بيبز بلاستيك. الحق حق والحق لعلم. احسب لي ترى قداش حشيتها لك من مرة. احسب لي ترى قداش حشيتها لك من مرة. هو تحبوا السترة ولا بنات الناس تتعرى؟ bad boy حطوا الكل وما خليش كلارز البرا، المرة الجاية يعمل الله. bad boy مش قلنا ما عادش تعملوا الفازات هذوم تاع حطوا الكل وكرارز ونيك وزبي، سايبنا منهم الفازات هذوك. يعمل الله يعمل الله برا، المرة الجاية يعمل الله، المرة الجاية يعمل الله. باهية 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 يا خويا، فيها برشا تقشتير. لحظة نكمل، فماشي ما يعمل عفسة في الاخر، فماش عفسات زيرو الولاد. باهي titre صاحبي بالرسمي عجبني على الاخر، انا من اكسح ما تسمع. يا ما عليكم انتوما صاحبي باش تقولونا شكون ربح شكون خسر شكون كذا، من ليكم انتوما. انا خويا عملنا réaction على بوسعادة وعملنا réaction على بيت بوي، normalement فيه normalement هنا يوفى ال beef normalement. sinon الولاد ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction، ما تبخلش على ولد روري في like subscribe فعلك الجرس باش يوصلك كل جديد، commentaire مزيان كيفك و titre في ال commentaire تحبني نعمل عليه réaction. تقابلوا في réaction جديدة ان شاء الله، و bye bye.